اليوم وياكم شيخ حيدر الشعباوي. يلا حيدوري باع على عمامك. شو تقول لهم حيدر؟ شو تقول لهم؟ حيدوري شو تقول لجمهورك؟ السلام عليكم جمهورنا الكريم. ارجع لي ورا حيدر. ارجع حيدر. طبعا بعد الالحاح الشديد من حيدر وبعض الشخصيات قالوا لي لازم اليوم تتواجد وياه. هو اليوم قال حيدر، قال انا اليوم اذب عقالي طالب اذا ما ترجع شوية وياي. فانا اليوم الخاطرة والخاطر عقاله، وهاي الكشخه اليوم اللي لابسه هو. احب امسي عليكم واسلم عليكم جمهورنا الكريم. واليوم شيخ حيدر وياكم، شيخ حيدر الشعباوي. حيدر شو تقول لجمهورك اليوم؟ جمهورك شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شو اخباركم؟ اقول لهم قبل العيد شوي استعجل لان العالم نريد نشتغل. يلا يلا شلون سلم عليهم. العيد من لا والعيد شلونكم زينين، والعيد الناس ان شاء الله لو الاحد لو باكر ان شاء الله. لا اثنين قلنا، لو اثنين لو لا. وين نروح؟ ونسلم على كل جمهورنا الكريم اللي ساندنا واللي وقف ويانا. وحيدر ارتقى لاعلى مستوى ومع الرواديد ومع الناس الفنانين، وهو هذا ديدنا وهو هذا سعيدنا، هذا الاخ الطيب الكريم حيدر. ان شاء الله نخليه يرتقي لاعلى مستوى. ونشكر الاخ ابو فيصل ودولة الكويت على مساهمتهم ويانا اللي جابوا ملابس الحيدر وجابوا العقال والداشه من دولة الكويت. الله يحفظهم ويسترهم ان شاء الله. حيدر الك ونه سولف. شو تقول لهم؟ شماي شماي. لما الشماي والا العين. الله شو العينك مال العين العين يا بيصر. على راسي يا بيصر وانا بدي العين على راسي. جمهورنا الكريم كان عندك شوي عقاب. تحياتنا لغسان، غسان بلبنان. تحياتنا كل الاخوة اللي كنا يعني متغيبين عليهم ان شاء الله، وان شاء الله متواصلين وياكم وخدمتكم ان شاء الله. والكلام تسلمهم. وبعد ان شاء الله ماكو اساءه لحيدر، بعد الناس عرفت شنو الهدف اللي احنا نعمل به. وعندنا ان شاء الله بعد فقرات وياكم وبخدمتكم، بس احنا شوي اليوم مشغولين تعرفون موسم عيد وكذا. يلا حيدر اقرا لهم شعر. يمه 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 الحب يمه هذول. يلا ايه يمه الحب يمه. الله الحسين ما شفتك لو نوح لو ونه. الله لا جماعة كنا الله الله الك ونه. احسنت. ومثلا شاعر حيدر الجمعة الشعباوي محمد وايد. شو تقول لهم حيدر؟ حيدر باور. اعزائنا المشاهدين اليوم انا لبست عقال. شو تقولون العقال؟ شو تقول لهم على العقال اليوم؟ العقال الى ونا العقال لا مو الى ونا. ها؟ حاكيهم قل له العقال الى ونا. شيخ هو اليوم شيخ واحتار بهذا. شو تهوس لهم اليوم؟ هلا عمامك هلا عمامك هلا عمامك والخوة هلا عمامك علاوي هنا دبش دبش. هلا عمامك علاوي وطالب وعلاوي. علاوي وطالب. شنو انت؟ شيخ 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 شنو شيخ على كل البرية لك ونه. ومن عينك يا الشيخ دادوع لو دداشه وعقال.